تحية إلى دورة الرضان اللي حققوا لنا هذا الحلم بتواجد قفز. لحظة يبا، مو داش قفز الحين، انطر يبا، انطر. عندنا نجم ثاني لازم نتكلم عنه، ذاك اللي صار وجال ولعب لعب بالملاعب السعودية، حبيب جمهور الهلال، اللي يقول أنا أتمتع بصناعة الأهداف، يسمونه البرنس، واحد من أجمل وأفضل اللاعبين اللي أنجبتهم الملاعب الليبية. تحية لطارق التايب. الفريق الأول فريق نجوم العرب، ويستاهلون كلهم التحية، الحارس السعودي عبد الله الكردي من فريق مجموعة عبد الله رداد الزهراني. اللاعب السعودي فهد الشيخ فريق مجموعة عبد الله رداد الزهراني. تحية يا شباب. اللاعب الليبي محمد شحوت من فريق نادي الاتحاد الليبي. اللاعب العراقي محمد جبار من فريق المضمار. اللاعب المصري مصطفى نادر من نادي الزهرة الكويتي. ونجم منتخب ليبيا السابق جهاد منتصر. والبرنس نجم منتخب ليبيا طارق التايب. أما فريق زين أول ستارز فيمثله نقطة مهمة، هذا الفريق أنتم اخترتوه، تم التصويت عليه من قبل 12,000 صوت. أول لاعب جاسم عبد الله الشايع، حارس مرمى فريق المرحوم عبد الله المدلج. جاسم الشايع تفضل. يوسف الملا لاعب نادي الزهرة. فلاح عباس من البحرين من فريق مونديال هشام فولاد. وهداف كاس العالم سنة 2008 اللاعب بولا لاعب بنك بوبيان. لاعب نادي فريق كويت ستيل مشاري النكاس. هو واحد من أفضل من حمل رقم 9 في الكويت، عفوا مدرب الفريق عبد الرحمن المريخي. وواحد من أفضل من حمل رقم 9 في الكويت النجم الكويتي الكبير بشار عبد الله. والنجم المنتظر نجم مانشستر يونايتد الإنجليزي الليجند الأسطورة رايان جيجز. ويتفضل الآن رئيس اللجنة المنظمة للبطولة السيد عبد الله ناصر الرضان.
تفضل بتقديم التيشيرتات لطارق التايب ورايان جيجز. تقديم الدروع للاعبين. أول شيء اللاعب جهاد منتصر. لا يوقف الجمهور، لا يوقف لا يوقف. ودرع اللاعب طارق التايب. ودرع أسطورة مانشستر يونايتد رايان جيجز. والعادة الرمضانية الجو الكابتن بشار عبد الله. ونرجع إلى العادة الرمضانية الجميلة بتقديم البشوت لضيوف هذه المباراة. البشت الأول لطارق التايب. تحية يا شباب لطارق التايب، يستاهل التحية. وبشت إلى نجم مانشستر يونايتد رايان جيجز. يستاهلون التحية. ابي اعرف ايش كثر في مانشستراويه هني؟ زين اكو شيله معروفه واغنيه نقول وي لاف يونايتد وي دو، وي لاف يونايتد وي دو، وي لاف يونايتد وي دو، اوه يونايتد وي لاف يو، وي لاف يونايتد وي لاف يونايتد وي لاف يونايتد وي دو، اوه يونايتد وي لاف يو. نصور صورة جماعية قبل انطلاقة هذه المباراة. منو يشجع فريق رايان جيجز من ضمن الجمهور؟ وفريق طارق التايب. ايوه عندك جمهور يا طارق، مو بس جيجز اللي عنده جمهور.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعي قناة الكويت الرياضية ومحبي دورة الروضان ومتابعيها في الوطن العربي كله، أهلا بكم وسهلا. أولى مباريات حلم الروضان. الحلم الأول هو راين جيجز في مواجهة طارق التائب، واحد من أفضل اللاعبين في تاريخ كرة القدم، واحد من أفضل اللاعبين إن لم يكن أفضلهم في تاريخ نادي مانشستر يونايتد الإنجليزي، النادي صاحب الشعبية الكبيرة في العالم كله، خاصة هنا في الوطن العربي، له مكانة وقيمة كبيرة. الشياطين الحمر راين جيجز، الجناح الويلزي الكبير الذي عاش وسط جدران فريق مانشستر يونايتد ولم يعش دون تاريخ هذا النادي لأي نادي آخر. مشوار كبير للنجم الكبير الذي وصل عمره الآن إلى 44 سنة، أنهى مشواره مع فريق مانشستر يونايتد وهو الأكثر مشاركة في تاريخ هذا النادي، 963 مباراة. أي أرقام وأي تاريخ وأي بطولات، 20 جائزة رفيعة المستوى لهذا اللاعب على مدار تاريخه. وصل مشواره الكبير مع ناديه، اعتزل النجم الكبير منذ 3 سنوات وأكمل المسيرة كمدرب الآن في فريق مانشستر يونايتد. راين جيجز إذا كان نجوم كرة القدم أسمائهم معروفة ومعدودة، إذا كان جارينشيا يقال عنه أنه الجناح الأفضل في تاريخ كرة القدم كجناح أيمن، فراين جيجز يقال أنه الجناح الأفضل في تاريخ كرة القدم كجناح أيسر. اليوم يلعب أمام واحد من صناع المتعة ومصدر المتعة لكرة القدم العربية، هو طارق التائب النجم الليبي الكبير الذي يلعب لقاء اليوم في مواجهة راين جيجز. راين جيجز معاه واحد من أساطير كرة القدم العربية، على ذكر كلمة أساطير الخاصة بالرياضة، انطلاقا مشاري النكاس، واول الاهداف يضيع من فريق راين جيجز. بشار عبد الله الهداف الاول في تاريخ كرة القدم الكويتية على مستوى المنتخب، 132 مباراة دولية و57 هدف خلال تاريخه. يشارك ايضا في لقاء اليوم مع النجم الكبير راين جيجز ومشاري النكاس وبولا، هم دول الرباعي اللي بيلعبوا مع فريق راين جيجز مع جاسم الشيع. بولا هداف كاس العالم لكرة الصالات اللي مع الكرة دلوقتي، لسه كسبان مع بنك بوبيان. بشار عبد الله نجم الهلال السعودي الذي احترف هناك في هذا النادي الكبير والعربي القطري والريان القطري بعد مشواره مع فريق السلمية، المشوار الكبير والعظيم، انطلاقه واول الاهداف قد يكون. نتابع معا احداث هذا اللقاء الكبير. طارق التائب بحضرة حضور مسؤولي ورعاة البطولة من خلال المسؤولين عن الشركات الكبيرة، يتقدمهم معالي الوزير خالد الروضان وزير التجارة والصناعة وزير الشباب، كذلك فرصة كبيرة اللقطة الأخيرة، كذلك معالي ياسر أبل وزير الإسكان، وكبار الحضور في المقصورة الرئيسية لصالة الشهيد فهد الأحمد. بشار عبد الله وبولا وراين جيجز باللون الأحمر أمام حضراتكم، وكالعادة الرقم 11 أحد أشهر الأرقام في تاريخ مانشستر يونايتد لهذا اللاعب الكبير، ولكن على طول مقطوعة في اللقطة الأخيرة. انطلاقة تاني موجود هو ووكيله هنا في طبعا الكويت عشان يكمل مسيرة نجوم كبار حضروا إلى كرة القدم الكويتية، إلى دورة الروضان تحديدا، نجوم وأساطير ليكمل عقد هؤلاء بتواجده النجم الكبير النهارده. نشوف طارق التائب واحد من سحرة الكرة العربية، جهاد المنتصر أيضا اللاعب الكبير واللاعب المهم اللي موجود النهارده في تشكيلة الفريق. محاولة لبولا وأول الأهداف، ولكن القائم يحرم على طول. راين جيجز يقف عليها النجم الكبير، لعيب الملعب الكبير اللي بيصول ويقول هنا في كرة الصالات، عايز يسجل من البداية المتعة والجول. بولا واحد من اللاعبين الكبار في كرة الصالات على مستوى العالم. هادي بولا اللاعب البرازيلي ولاعب منتخب روسيا، الى بشار عبد الله النجم الكبير، وتصويبه على طول من راين جيجز، لكن برافو عبد الله كردي حارس المرمى، لسه متألق عبد الله من لحظات قبل هذا اللقاء. على طول تتقطع تروح لراين جيجز، يقف عليها يأجل. فين انطلاقاته، فين اختراقاته، فين مهاراته، فين أسطورة من أساطير كرة القدم الإنجليزية، النجم الويلزي الكبير، نجم اللي لعب مع منتخب بريطانيا، لعب مع منتخب ويلز. إذا كانت كأس العالم كل لاعب يشارك فيها وشرف عظيم، فهو لم ينل هذا الشرف، وخسرت كأس العالم مشاركة لاعب عظيم بحجم النجم الكبير راين جيجز، زي جورج ويا مثلا، أسطورة من أساطير الكرة ونجم أفريقيا وأحسن لاعب في العالم، لم يشارك في كأس العالم. راين جيجز كأنه بأربع عيون بكعب الرجل الجميل، الأهات من المدرجات، بولا يعدي ويمر من جديد، تروح إلى بشار عبد الله، بشار إلى راين جيجز، يا جماله على طريقة طارق التائب، اللعبة العيون بتاعة رونالدينيو، ولكن على طول بولا إلى ضربة المرمى. بولا ما عندوش مشاكل، لسه لاعب ماتش ومتألق ومسجل ومكسب فريقه، وادي بكعب الرجل كأنه بأربع عيون، أي والله مركب مرايات جنب وكأنه بأربع عيون. قال له روح راح، نفسه تيجي الافراح وتسجيل الاهداف متعه لهؤلاء النجوم، وتصويبه واول الاهداف. طارق التائب عملها
عملها احد صناع المتعه في تاريخ كره القدم العربيه. لعب 3 سنوات للهلال السعودي قالوا كانهم 30 سنه. لعب ايضا للنصر الاماراتي النجم الكبير. لعب في تركيا لثلاث انديه تونسيه كبيره وعظيمه بحجم النجم الساحلي والصفاقسي والافريقي. قدم ما يجب ان يقدمه لاعب كره القدم، بل زاد عليه المتعه والاثاره والتاريخ الجميل. محاوله على طول، تحول من دفاع الهجوم الى طارق التايب. تابعوه راقبوه، صدر وياما صدر للمتعه من جديد. عرضيه ارضيه، اوه راحت فرصه هدف ثاني. فهد الشيخ يؤتي الفرصه لا تهدر في اللقطه الاخيره. ضاعت الفرصه من فريق طارق التائب. تروح على طول الى راين جيجز. جهاد المنتصر موجود طبعا، النجم الليبي الكبير امام حضراتكم، واحد من اللاعبين الكبار والمهمين. يا جماله يا جماله يا جماله يا جماله، بص شوف اقدامه بعرضيه ارضيه، يلا يا ولد. ولكن حارس المرمى ممتاز، الله على جاسم الشايع. لكن شفنا طارق التايب بيمتعنا ازاي. ادي الباص العميق الامامي، فلاح عباس منه على طول كعب الرجل، تعود من تاني، محاوله مرور، ضغط كويس من لعيبه الفريقين، واللعب مفتوح ايضا بشكل جيد. من جديد اماميه طارق التايب، ولكن حارس المرمى عظيم جاسم الشايع. الله يا جاسم، الله يا جاسم. بص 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 المتعه، بص المتعه، بص المتعه. طبعا الكلام ده بيتعمل دلوقتي في كره الصالات، كان بيعملها في استاد في مع نادي الهلال الحقيقه، في الدربيات الكبيره، في الكلاسيكو الكبير ضد اي حد مع اي حد في اي حته، يعمل اللي هو عايزه طارق التايب بالمهاره والقدرات المهاريه العاليه اللي عنده. راين جيجز يا حبيبي على البساطه والسهوله. فرصه بشار عبد الله، ولكن حارس المرمى عبد الله كردي. اي ابداع واي متعه يقدمها لاعبو الفريقين في هذا اللقاء. راين جيجز كمان دخل في اللعبه خلاص وسخن. بساطه وسهوله، كعب رجل جميل، وهدف ثاني، وهدف ثاني. الله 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 الله. فلاح عباس اللاعب البحريني يسجل لفريق زين العالمي، فريق تم اختياره بالمناسبة بالتصويت 12,000 صوت على موقع البطولة. تم اختيار هؤلاء اللاعبين بين اختيارات المدربين. بينزل رقم 5 مصطفى نادر، اللاعب المصري اللي بيلعب في صفوف فريق طارق التايب. تلعب على طول أمامية محمد شحوت، اللاعب الليبي ايضا، لاعب فريق الاتحاد الليبي، واحد من الانديه اللي طارق التايب يعتز تماما بمشوارها الجميل. تعود تاني من جديد، وقوف، تغيير اتجاه، لمسه واحده، فلاح عباس. فرصه يا طارق، فرصه يا طارق، فرصه يا طارق، فرصه يا طارق. ساحر ولا ايه؟ ساحر ولا ايه؟ خلصوا عليه، خدوها خلصوها. راين جيجز الى بشار عبد الله. بشار عبد الله النجم الكويتي الكبير اللي اختاروا عديد النجوم، واحد من افضل المهاجمين في تاريخ الكويت. طارق التايب، فرصه تعادل، فرصه تعادل، التعادل 1-1، التعادل 2-1، معذره، التعادل كان 1-1 اصبحت 2-1. طارق التايب ملك الدليفري، خدمه توصيل الطلبات للمنازل، سمه من اهم سمات طارق التايب. يبص يمين يلعبها شمال، يبص شمال يلعبها يمين، دايما عنده الخبر اليقين. نعم، مزيج من المتعة والعذاب. هو صانع المتعة وهو مصدر العذاب لمن يقف أمامه ويحاول أن يوقف خطرته. هذا هو طارق التايب بإمكانياته وقدراته الكبيرة. أكثر من انتزع الأهات في المدرجات. قال عنه طارق دياب أسطورة كرة القدم التونسية أنه أفضل صانع لعب عربي مع نواف الطمياط وقت أن كان يلعب طارق التايب هناك في الأفريقي التونسي وفي النجم الساحلي. من جديد تحضير جهاد المنتصر، أو مصطفى، يا مصطفى يا مصطفى، ثاني المراوغة، محاولة دخول، ولكن قفلوا عليها، خلصوها والورا رجعوها. تعود من تاني محمد شحوت. طارق التايب عايز يسلم ويستلم، لكن بولا يا ولد يا ولد يا ولد خدها لنفسه بشكل جميل. ترجع ورا تاني لمصطفى نادر، اللاعب المصري ولاعب فريق الجهراء في البطولة هنا في دورة الروضان. جهاد المنتصر ومشواره الكبير. السيد خالد الروضان وزير التجارة، والسيد ياسر أبل معالي وزير الإسكان، والقطب العرباوي الكبير السيد عبد الله الروضان رئيس اللجنة المنظمة، والحضور من مسؤولي الشركات والرعاة لدورة الروضان النسخة 38. نسخة رائعة على مستوى الأداء الفني في المباريات. حلم من أحلام الروضان يتحقق اليوم بوجود راين جيجز وطارق التايب. أيضا ما ننساش أن إنيستا أسطورة برشلونة جاي، بينما بشار عبد الله يرقص كل الحي ويسعد كل الحي، حي الدعية، ويسجل الهدف الثاني 2-2. بشار يا بشار مصدر محقق دائم للانتصار، أكثر من سجل أهداف في تاريخ منتخب الكويت على مر التاريخ، 57 هدف في 132 مباراة. اللعب لنادي الهلال، اللعب للعربي القطري، اللعب للريان، اللعب للعين الإماراتي، اللعب للكويت الكويتي، بعيدا عن مشواره العظيم مع فريق
السلمية. بشار عبد الله الآن 40 سنة أطال الله في عمره، بينما راين جيجز يحاول 44 سنة، أكمل مشوار اللعب حتى عام 41. أسطورة من أساطير كرة القدم. قالوا عنه ديل بيرو قال على راين جيجز اللي معاه الكرة دلوقتي: لما بتفرج على اتنين ببكي وانا بتفرج على الكرة عليهم. قال مارادونا وراين جيجز. تخيلوا لما ديل بيرو نفسه يقول ان انا ببكي من المتعة اللي بيصدرها لي راين جيجز ومن ادائه الجميل هو ومارادونا. هكذا قال عنه. انطلاقة من جديد. مصطفى طارق التايب، ولكن مصطفى الله عليك 3-2 برافو يا درش. مصطفى نادر بهدف واداء راقي وجميل ونادر. تقدم جميل في اللقطة الاخيرة لمصلحة فريق طارق التائب. عدى ومر وفات، وبرجله اليمين على طول يسجل على يسار حارس المرمى الحارس جاسم الشايع. نلعب خلاص في اخر دقيقة من عمر الشوط الاول. يا سلام على بولا، بيحاول يعدي الحاجات اللي بتاخد الاهات من المدرجات، ولكن الى ضربة المرمى. عزيزي المشاهد، لا تنسى ان زين الدين زيدان لعب في هذا الملعب. مالديني وديل بيرو ونيستا وفيجو وهيرو، فابريجاس وكارفاخال وخافير زانيتي، ادجار ديفيد وزامبروتا وشيفتشينكو وديجو كوستا، كل دول جم هنا تألقوا وابدعوا، كلهم ابدعوا تماما. ابو تريكا جاي يمتع كل الحي بل كل الاحياء. كذلك هيكون حاضر انيستا. ايضا سيكون هناك حضور للنجم الكبير والحارس الاسطوري لريال مدريد كاسياس. غير عديد النجوم العرب جاري التفاوض معهم وحاضرين ان شاء الله في المراحل القادمه. من جديد محاولات ادي طارق التائب كالعاده قائد. صافره نهايه احداث شوط اول من حلم اول لروضان 38. محمد البلوشي وعيسى سيد. على ان التقي معكم احمد الطيب معلق هذا اللقاء مع مطلع الشوط الثاني. شكرا لكم. انت الهوى، انت حبيبي. يا نحيي فريق المجسمين هاي فتنس، حياكم فوق. يلا شباب، طبعا راح يتحدون مع النجم العالمي نجم مانشستر جيكس، ونجم المنتخب الليبي كابتن التايب، ودكتور عبد الله المطوع راح يشارك معهم. حيو يلا تفضل. وين الكابتن؟ فاز عليه، وصل المبلغ لأمس 5500 دينار، ولا حد فاز عليه. شباب صورة، تعالوا يلا
بسرعة بسرعة بسرعة. كابتن تعال صورة. يلا شباب لا يقولون 5500 دينار ولا حد فاز عليهم. يلا ها دقيقتين ولا دقيقة يا شباب؟ استاذ عبد الله دقيقة. يلا كابتن جو. يلا لا يقولون. لا يقول. جدد شيل. لا يقول. ما نبي واسطات. يلا فوق. يلا روح. لا يشوت لا يشوت. شوت. والله ما تقدر عليهم دكتور. والله ما شوي شوي. يلا شباب ما حد يقول عليهم جاي. لا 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 لا. شنو نو اوت اوت اوت. يلا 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 اوت اوت. يلا يلا نو لا لا لا. شنو العب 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 العب. ها لا يشوت لا يشوت. ها شكرا شكرا شكرا. خلاص خلاص اوكي. 1 minute only 1 minute. ثانك يو. مشكور دكتور. شكرا. ثانك يو. only 1 minute. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة ثانية مشاهدينا الكرام نتابع أحداث شوط ثاني من الحلم الأول للروضان 38. تابعنا معا كيف كان الشوط الأول بالإبداعات باللقاءات الجميلة بتصويبة من رايان جيجز الأسطورة والنجم الكبير الذي يشارك في لقاء اليوم ضيفا على دورة الروضان والحلم الأول للبطولة من خلال هذا اللقاء. رايان جيجز تشيب جميل عمله لنفسه ثم صوب ولكن تصطدم في القائم الأيسر. 3 أهداف مقابل هدفين لفريق طارق التائب على فريق زين العالمي. نشوف الشوط الثاني الشكل هيكون ايه. رايان جيجز فاز هو وبولا وطارق التائب والنجوم على فريق المجسمين. فرصة على طول ولكن انقاذ في الوقت المناسب. برافو للحارس عبد الله كوردي. برافو يا عبد الله. ادي رايان جيجز النجم الكبير 44 سنة دلوقتي. لعب قلت لحضراتكم 963 مع منتخب بلده. قالوا عن رايان جيجز ايه؟ قلت لحضراتكم ان ديلبيرو قال ببكي لما اتفرج عليه هو ومارادونا من عظمة ادائهم. زيدان قال فخر وسعادة ان العب امامه وهو يعيش كأسطورة في مجال كرة القدم. شوف لما زيدان يقول على جيجز هذا الكلام العظيم. أليكس فيرغسون قال لك عظيم ان تلعب بجواره. تمريراته ومراوغاته وتحركاته لا تصدق. هدف يسجله قد لا يصدق. ادي مراوغاته ولكن صدق او لا تصدق ضاعت راحت هربت. جبار جبار جبار. لاعب العراقي صاحب اجمل اهداف البطولة مع امير رضائي في فريق المضمار العراقي يشارك ايضا في اللقاء مع فريق طارق التائب. ادي من لاعب جبار. ترجع ورا على طول من جهاد المنتصر لاعب بيروجيا الايطالي سابقا النجم الكبير ولاعب كاتانيا ولاعب منتخب ليبيا. بينما الساحر طارق التائب شوف الساحر وسحره. شوف مهارته وبساطته من جبار الى جهاد الى جبار الى جهاد. الله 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 الله. بيقول له انا جهاد يا سلامة انا جهاد يا سلامة. حطها بالسلامة لتكون رابع الاهداف
4-2 لصالح فريق طارق التائب. تعاملت جميلة ما بين محمد جبار لاعب فريق مضمار ولاعب فريق طارق التائب في هذا اللقاء، ويسجل من خلاله الفريق الهدف الرابع من خلال جهاد المنتصر. فرصة طارق التائب تاني، يصول ويقول، يبحث عن 5 جول، يا مهاراته وتمريراته، ولكن يا سلام يا سلام، تمريرة أعلى من مستوى الفكر اللي موجود. طارق التائب يا جماعة من أبرز اللاعبين في تاريخ كرة القدم العربية. لعب في مصر مع نادي مصر المقصة بالمناسبة لفترة قصيرة، لم تكن هناك البصمة كبيرة. هنا هذه اللقطة فرصة لبشار عبد الله، واحد من النجوم الكبار في تاريخ الكرة الكويتية ومحلل قنوات الكأس القطرية. محاولة تاني من جديد، فرصة جهاد المنتصر إلى طارق التائب، ولكن تطلع على طول خارج القائم الأيمن. روني النجم الإنجليزي ونجم مانشستر يونايتد قال عندما يعتزل سيعلم الجميع أنهم فقدوا شيء عظيم. اعتزل واعتقدنا بل نحن على يقين أننا بالفعل افتقدنا شيء عظيم، لكن هذا الشيء العظيم من حيث الأداء لهذا الرجل العظيم الويلزي رايان جيجز يقدم لنا أداء رائع وجميل، وفازوا على فريق المجسمين بأكثر من هدفين. انطلاقة من جديد بعرض الملعب، الله الله يا جبار، الله يا جبار. جهاد المنتصر ومحمد جبار اللاعب العراقي، ليبي وعراقي ومصري، يتألقون يبدعون مع فريق طارق التائب، وتقدموا ب5 أهداف مقابل هدفين. نشوف بولا اللي سجل في المجسمين، تصويبة قوية، هداف ما فيش كلام. رايان جيجز على طول يصوب، والتصويبة في اللقطة الأخيرة. ريو فرناند، فاكرينه المدافع الأسطوري لمانشستر يونايتد، قال ايه على رايان جيجز؟ قال لك كنت أتسلق الأسوار لأشاهد رايان جيجز يلعب الكرة، حلم أن أصبحت ألعب إلى جواره. إن كان ده حلم يا ريته يطول، إن كان ده علم يا ريته يكون، عشان نفضل نستمتع كده على طول بهذا النجم الكبير. ضربة ركنية لصالح فريق طارق التائب. لسه انيستا وكاسياس هيكونوا موجودين، لسه أسطورة مصر والعرب محمد أبو تريكة إن شاء الله حاضر في البطولة. هنا محاولة تاني من جديد، تعود للخلف إلى مصطفى نادر اللاعب المصري الموهوب ولاعب فريق ميت عقبة ولاعب فريق الجهراء. تصويبة قوية من رقم 4 فهد الشيخ لاعب فريق عبد الله الزهراني اللي انطرد في الماتش اللي فات في البطولة. فهد عنده 24 سنة بيلعب في نادي القادسية لكرة الصالات. على طول إلى جهاد المنتصر، حبيب ورفيق طارق التائب مع المنتخب الليبي، وليبيا ولادة بنجومها الكبار ما بين الترهوني حاليا شاب صاعد جميل اسمه الدوكالي ايضا هناك في الوكر القطري، لكن كل دول كوم وطارق التائب كوم. طارق التائب حالة خاصة، حالة خاصة، خدمة توصيل الطلبات للمنازل من طارق التائب. اي سحر يا نجم يا كبير، اي سحر يا نجم يا كبير. هيعمل مباراة اعتزال ان شاء الله قريب مع نادي الهلال واحد الأندية، وكيل أعماله بيحضر له فريق كبير قد يكون بوكا جونيور، لأنه بيعشق بوكا جونيور الحقيقة، وإن كان هو برازيلي لعب كرة القدم أو حب كرة القدم. طارق التائب لعب مع نادي الهلال 3 سنين، بيقولوا كأنهم 30 سنة. بيقول لعبت في الهلال 3 سنين وكأنهم 30 سنة. محاولة، فرصة ضاعت راحت. 6-2 النتيجة حتى الآن، 6-2 النتيجة حتى الآن. غضب من جماهير مانشستر يونايتد اللي بيمثلهم النهارده رايان جيجز والنجوم، على اعتبار ان هم خسرانين حتى الان والفرص عماله تضيع. وادي رايان جيجز بيحاول، وضربه جزاء، ضربه جزاء لصالح رايان جيجز. رايان جيجز يا جماعه خد 20 جائزه رفيعه المستوى، خد بطوله الدوري في انجلترا 20 مره، نادي مانشستر يونايتد واخد الدوري 20 مره، واخد كاس الاتحاد 12 مره، درع الاتحاد 21 مرة، الرابطة 5 مرات، أبطال أوروبا 3 مرات، اليورو هو بطل البطولة هذا العام مع مورينيو. رايان جيجز يقلص الفارق، ولكن رجعت له الكرة بتحبه، أي والله بتحبه، لكن هو بيحب حارس المرمى أكثر. نعم بيحب عبد الله كردي ليهدر فرصة ضربة الجزاء على مرتين. برافو عبد الله كردي، اتكتب لك في تاريخك هذا الحارس السعودي الشاب وحارس مرمى فريق عبد الله الرضاد الزهراني أنه تصدى لضربة جزاء من رايان جيجز، حتى لو كانت في كرة الصالات الأرضية، والتسجيل لفلاح عباس اللاعب البحريني لاعب فريق مونديال هشام فولاذ. نعم 6-3، 9 أهداف وأداء راقي وجميل، متعة يصدرها كل لاعب في الملعب لإمتاع الجماهير، وأحلى ذكريات لزمن فات لنجوم أعادوا هذا الزمن الجميل لنشاهده معا عبر دورة الروضان. حلم يصبح حقيقة من جديد. انطلاقة تاني رايان جيجز، يا سلام على التوقيت بتاع الباص، انطلاقة ايه وروعة ايه. كان بيلعب معاه تيدي شيرينجهام ودوايت يورك واندي كول، غير بول سكولز، غير نيكي بات، غير بولا اللي بيسجل دلوقتي هدف رابع. 6-4 6-4 استفاقة للشياطين الحمر بقيادة النجم المخضرم الكبير رايان جيجز. رايان جيجز
35 في بطولة في 24 سنة. أي تاريخ سطره هذا اللاعب الكبير؟ حصد 35 بطولة في 24 سنة في أكبر دوريات العالم، في أكبر قارات العالم. مش كده ولا إيه؟ محاولة من جديد. طارق التايب بيعدي من بولا، يقف عليها ويأجل. دائما قائد، دائما صاحب قرار، دائما عنده شخصية. الحديث عن أصحاب الرؤية الخاصة في تاريخ الكرة العربية في العصر الحديث في الألفية الجديدة. انطلاقة ثانية على بولا، بولا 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 يسجل خامس الأهداف. 6-5 لصالح مانشستر يونايتد في مواجهة فريق طارق التايب. زين العالمي يسجل، وبولا كالعادة هداف، ويطلق صيحة أنه قادر على التهديف لأي حد في أي حد في أي وقت. بيقول له أنت بالذات. طبعا بيكلم واحد من حبايبه على فكرة، ده حد من أصدقائه، بيقول له ما تضيعش فرص كتير. قال له ده أنا ملك الأهداف، ده هداف كأس العالم يا جماعة بولا ده. أدي على طول فرصة تعادل، فرصة تعادل، فرصة تعادل. مش معقول مش معقول مش معقول مش معقول. بولا بيسجل أجمل جول، يصول ويجول ويسجل أجمل جول. هيصولوا سقفوله، خد الملعب عرضه بطوله. نعم بولا ما حدا يطوله. الله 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 الله. 6-6 6-6. أجمل كامباك اتعمل في دورة الروضان. شوف المايسترو بيعمل إيه، شوف النجم الكبير عمل إيه رايان جيجز. شوف بولا بيجي حسب زي ما سجل في الدوري وكسب فريقه بنك بوبيان، سجل هدف بنفس الطريقة. هنشوف رد طارق التايب هيكون عليه. والله ما عايزين الماتش يخلص، والله ما عايزين الماتش يخلص. نعم نعم نعم. حاولات قائمة ومستمرة. محمد البلوشي وعيسى السيد حكام اللقاء مستمتعين زيهم زينا تماما، والحضور يتقدمهم معالي وزير التجارة خالد الروضان ووزير الشباب، معالي ياسر أبل وزير الإسكان. وادي الفرحة، وادي السعادة، سعادة الكل، كل المسؤولين، مسؤولي والرعاة للشركات مرعاة البطولة، شركات الراعية. انطلاقة من جديد، انطلاقة من جديد. طارق التايب، طارق التايب اللي بيحضر نفسه الماتش اعتزال، هيكون أسطوري إن شاء الله. وخد الموافقه ان نادي الهلال السعودي هيكون طرف في هذا اللقاء. قال كنت اتمنى ان اعمله في ليبيا ما بين اهلي وناسي واخواتي واحبابي، ولكن الظروف اللي في ليبيا هي اللي هتعطلني. لكن السعوديه ايضا اهلي وناسي واحبابي، وما قدمته للهلال وما قدمه لي الهلال من جماهيره ايضا يستحق الحقيقه التقدير والاحترام على مر التاريخ. يا سلام يا طارق. خد الرخصه سي، هيبقى مدرب ان شاء الله قريب، اتمنى له التوفيق. ادي جبار اللي سجل واحد من اجمل اهداف دوره الروضان. طارق التائب كالعاده، ومعاه بشار عبد الله. بشار ملك الملاعب الكبيره في كره الصالات موجود لكن في الملعب الكبير بشار حاجه ثانيه، حسبه ثانيه. كعب رجل جميل. الله الله. القائم يحرم طارق التائب من هدف التقدم. كده حبايب، كده حبايب. 6-6 من بعد 6-2 سجلوا 4 أهداف. بص طارق التائب، بص بص بص. يا كعب رجلك يا اخي، يا كعب رجلك يا اخي. ملك الكباري. قال لك في البيت بعمل الكباري مع اولادي في الصاله وانا ماشي معاهم في الطرقه في الجنينه. ملك الكباري على مستوى الوطن العربي طارق التائب. والقائم، القائم يخرج لسانه لطارق التائب ويحرمه من هدف التقدم. نشوف الرد، نشوف الرد سيكون سريع وفوري وقوي. قد يكون بشار نكاس، بشار نكاس، بشار عبد الله. بشار وقف عليها، لو لمسه واحده كانت دخلت من جديد. راين جيجز بيمينه، بيمينه بشماله او بيمينه، والله ما حد يقدر عليه، والله ما حد يقدر عليه. مع بول سكولز ونيكي بات وروي كين وبيكهام ورونالدو وريو فرديناند ويابستام وجاري نيفل وفيل نيفل ودينيس إيروين وبيتر شمايكل. تاريخ كبير لنادي كبير لنجم كبير. فرصة الهدف السابع، سباعية، سابع الأهداف. يتقدم من جديد فريق طارق التائب في اللقاء الاستعراضي، اللقاء الودي، اللقاء الحبي، اللقاء الحلم الذي أصبح لجماهير مانشستر يونايتد وعشاق طارق التائب وعشاق راين جيجز حقيقة. يا سلام يا سلام يا سلام. تصويبة حلوة. اللعبة اللي فاتت اتعملت جميلة الحقيقة من مصطفى نادر اللاعب المصري الموهوب في صفوف فريق الجهرة وفي صفوف طارق التائب. البرنس طارق التائب، الساحر طارق التائب، قل عنه ما شئت. تروح تاني على طول أمامية عند فلاح عباس اللاعب البحريني، يمثل أيضا ضمن تشكيلة زين العالمي. تم اختيارها من خلال 12,000 صوت صوتوا على البطولة. أليكس فيركسون المدرب الأسطورة الذي لعب 1500 مباراة قال أن راين جيجز من أعظم من دربتهم على مر التاريخ. مشاهدينا الكرام، كانت هي لقطة وصفرة انتهاء هذا الحلم الجميل. فوز فريق طارق التائب على فريق راين جيجز. كلاهما فاز، كلاهما أمتع، كلاهما مصدر للمتعة للجماهير. أحلى ذكريات لزمن فات عاد إحيائها من جديد هنا في دورة الروضان النسخة 38 في أولى مباريات حلم الروضان. 1 من 4. ده لسه كمان لسه مباراة الحكومة ومباراة نواب الشعب
لسه يوم كبير هنشوفه مع بعض، غير ابو تريكة اسطورة العرب واسطورة النادي